إزاي تتصرّف لو قدّامك حد وقع بسبب ضربة شمس؟ أنت ممكن تكون سبب في إنقاذ حياة إنسان. خلينا نتكلم عن أخطر لحظة ممكن تقابلك في حياتك. إزاي هنتصرف لو حد وقع قدامك بسبب ضربة شمس؟ أنا محمود ربيع وبقدم محتوى طبي مبسط. ما تنساش تتابعني. في الفيديو اللي فات عرفنا ليه بيغمى علينا لما نتعرض لضربة شمس. في الفيديو ده إن شاء الله هنعرف إزاي نتصرف مع المصاب بضربة شمس. أول حاجة هتعملها إنك هتبعد المصاب عن أشعة الشمس وتنقله لمكان بارد أو مكان فيه ضلة. وبعد كده هتبدأ تشيل أي ملابس تقيلة أو ملابس ضيقة هو لابسها علشان الجسم يبدأ يبرد نفسه بسرعة. وبعد كده نيجي لخطوه الانقاذ الاساسيه اللي معانا، انك هتبدا تبرد الجسم بميه بارده مش تلج، عن طريق انك ترش ميه على الجسم مباشره، او انك تمسح الجسم بفوطه مبلوله او بسفنجه مبلوله. وكمان هنبدأ نعمل للمصاب كمادات ميه ساقعة على أماكن مهمة جدا حوالين الرقبة، تحت الإبط، بين الفخذين. الأماكن دي فيها أوعية دموية كبيرة، وبالتالي ده هيساعد الجسم إن هو يبرد بسرعة. هنا بقى في تركية مهمة جدا، لو الشخص ده واعي وفايق وبيكلمك هتنيمه وتبدأ ترفع رجله لفوق علشان الدم يوصل للمخ بكميات كبيرة. أما لو الشخص كان فاقد الوعي فإياك تشربه مية، المية هتخش مجرى التنفس وممكن يتخنق، والمشكلة هتبقى أخطر بكتير. كل اللي عليك انك هتنقل المصاب فورا لاقرب مستشفى فيها طوارئ، وهناك هيتصرفوا معاه. ما تنساش تشارك الفيديو لانك ممكن تكون سبب في انقاذ حياة انسان.